يلا بسم الله، اهلا وسهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد من الملاعبي. سامحوني بالكادر والضوء والواحد 5 متاع الصباح ولا تو 6، ما حبيتش نفيق الدار وما حبيتش حتى نركح، واحد ما عندوش حتى شاهية باش يركح الديكور والضوء والامور هذيك. المهم اول حاجة نحب نقول لل 11 joueur والاربعة اللي دخلوا ولا من وصبري اللاموشي، نحب نقول راكم ما تحشموش وراكم فما كلمة هي خايبة والله كلمة ما تتقالش الحقيقة، ما منش نقولها، خليني نقول ما تحشموش وكاو ما تحشموش، خاطر بالرسمي عباد ساهرة معناها لل5 متاع الصباح، فما اللي ماخو congé، فما اللي فاصع من خدمته، فما الله أعلم عليه، بخلاف بالطبيعة اللي مسافرينكم من المكسيك. هذا الكل معناها يا اخي ما يأثرش فيكم شوية، ما يأثرش في طريقة تخميمكم، في طريقة لعبكم. يا اخي بالرسمي وليت نتفرج في l'équipe nationale وما عادش فاهم معناها، كأنهم عامل مزية معناها علينا، فهمتني؟ كأنه عامل مزية، ما فما حتى تفسير بالرسمي، ما فما حتى تفسير. اليوم 5-1 فضيحة باش تقعد انت الساعة في تاريخ Coupe du Monde، اكيد فضيحة في تاريخ مشاركاتك انت، فضيحة وفي تاريخ حتى مشاركات العرب، وحتى سنة حتى في l'édition هذيا باش تكون انت معناها باش تتقيد من اكبر les résultats. معناها ما فهمتش هذا صبري لاموشي منين جاي، منين جانا. كأنه قلتها مرة لواحد صاحبي قبل بعد ماتش بلجيكا، قلت له كأنه هيك الغل نتاعو في ال Coupe du Monde 94، هيك الغل نتاعو والمشكلة اللي صارت له لما ما نعرفش بالضبط معناها شنو صار بالضبط، كأنه باش يرجعوا علينا، كأنه باش يخرجوا علينا في الماتشات هذيا، فهمتني؟ اللي ما اكيد معناها نتصور اي شخص عاقل في الجامعة ولا في الوزارة ولا اللي هو اللي خرج واللي يحط واللي ينحي، اكيد بعد ال Coupe du Monde ما عادش يكمل، معناها حاجة واضحة هذه ظاهر. صبري لاموشي، صبري لاموشي اللي لعب اربع ماتشوات، اربع ماتشوات normalement، اربع ماتشوات وديه. هذه حكاية 3 في l'axe ما ريناهاش، ما سمعناش بيها، ما في بالناش انه السيد معناها يحب يلعب 3 في l'axe، فهمت؟ في ماتشوات هايتي وكندا وبلجيكا والنمسا لعبنا ب4، قلنا معناها normalement 4 باش يلعبوا في l'axe، معناها في ال défense، زوز axial ات وزوز arrière ات. يجي اليوم سي صبري لاموشي يعمل هكا باش نلعب ب3، باش نلعب اموري خويا، باش نلعب ب3، شنو اموري؟ تضربوا لي على الطيارة اموري انا l'entraîneur، فهمتني؟ تفهموا خير مني انتوما كورة، وهو هذاك معناها اللغة اللي جايبيها هو تو من الاول. قداش من conférence نسمعها وقداش من interview نسمعه وقداش من اي كلمة يقولها، اي كلمة صبري لاموشي يقولها ملي شد l'équipe nationale تاع تونس، اي كلمة يقولها يلزم يذكرنا اللي احنا كتوانسه ما نفهموش كورة، واحنا كتوانسه niveau نتاعنا تعب، متفاهمين، عارفينه الشيء هذايا، عارفينه فاهمينه. انت علاش جاي؟ خرجت ما شديتش اصلا l'équipe nationale تاع تونس، كي احنا بطولتنا والله يا مستوى بطولة معناها هزيل، ما نستحقش باش نتفرج، مستوى ما نستحقش باش نهز برشا جوارات منه، درا شنو علاش جاي؟ انت كيفاش علاش جاي؟ خليتنا خويا في وسخنا، خليتنا احنا في ضعفنا في مستوانا هذايا، انت طاير بينا، انت هارب علينا في الكورة، مشيت تي carrière ك راهو carrière معناها فهمت، carrière شو باش نقول معناها مدرب تحت العادي معناها، حتى في افريقيا مش في العالم، في العالم ما تتحطش، في افريقيا تحت العادي. انت شديت احسن génération في الكوت ديفوار وما عملت حتى شيء، فهمت؟ شديت في قطر تقريبا التحيل ولا الخويه ولا الله ما نعرف، معناها راك ماكش جوارديولا، وراهو شنو انت معناها حبيت تتفاجئ انت السويد وباش تفاجئ الجابون هولندا، انت معناها في الاربع ماتشات amicaux لعبت ب4 التالي، باش تخبي عليهم معناها انت ملا مرشح للفوز باللقب، انت معناها في الاربع ماتشات وديه ما تلعبش ب5 في ال défense. تجي اليوم في اول ماتش في ال Coupe du monde تلعب خمسة في ال défense، منهم ثلاثة عمرهم ما لعبوا بعضهم بالطبيعه، ومنهم زوز اول مرة يلعبوا بعضهم. شنو هذا؟ شنو معناها؟ انت اليوم سي صبري لموشي، به انت اليوم كلمة كانوا يقولوها لي ما كنتش مقتنع بها. تفرجت في ماتش الجابون هولندا وتفرجت بالطبيعة في الفضيحة نتاع تونس. السويد هي مش أضعف منتخب معناها في المجموعة احنا، هذيك حاجة واضحة. السويد هي معناها l'équipe اللي تنجم، والله تنجم تعمل معها حاجة. هذه اقتنعت بها الحقيقة. معناها مش كأنت تونس راهو انت قوي وتنجم. لا لا لا، اليابان وهولندا طايرين بالسويد، باش نكونوا واضحين. مش انت قوي والسويد بالنسبة لك اضعف من هولندا والجابون. انت اليوم سي صبري اللموشي، اللي انا واحد من الناس كنت معناها كنت غالط، كنت في بالي entraîneur مكون في فرنسا، oui il parle français bien ها ويذل فينا بال français نتاعو وكذا. طلع صفر، طلع صفر، طلع صفر وتحت صفر، مش حتى صفر. اليوم معناها انت mi-temps الاول قبل زوز بونتو، اغلاط جوارات وجوارات تو نجيو نحكيو فيها بالطبيعه. قبل زوز بونتو، باه ماركيت بونتو، الحمد لله يا ربي ماركيت بونتو قبل ما يوفى ال mi-temps ب3-4 دقائق. كملوا، قلنا كملوا ال mi-temps 2-1. تهبط بعد، normalement سي صبري لموشي في ال vestiaire يفهم كورة خير منا، normalement بدلنا خويا، بدلنا بدلنا بدل t'es entraîneur 45 دقيقة. فقت اللي راهو الوسط نتاعك راهو فيه زوز عزايز يلعبوا، زوز racailles racailles، فهمت؟ زوز عزايز. راك انت خويا لعبت بثلاثة mi-temps الاول في l'axe يخرج. راك انت يا انيس بن سليمان ضايع ورا l'attaquant اللي هو الياس سعد، اللي هو موش attaquant. يبدل، علاش ما يبدلش؟ علاش في دقيقة 83 يدخل في شوات ويدخل في شكون؟ في دقيقة 67 ولا 77 ولا والله نسيت باش يعمل أول changement. يبدل يا ودي، باش entraîneur انت ماك قريت اللعب وشوط المدربين وكل اللغة نتاعكم هذيك نتاع الوطنية ونتاع التاسعة. وينو شوط المدربين؟ تبدل، تزدر خاسر، خاسر 2-1 ولا 3-1، خاسر 2-1، فهمت؟ خاسر 2-1 قدام équipe تتنجم تعمل معاها حاجة، تتنجم تعمل معاها حاجة. تبدل، علاش مازلت معناها 2-1؟ انت 2-1 وعندك فرصة باش تعدل، ويمكن معناها الله اعلم شنو يصير، ومازلت تلعب باش ما تستقبل، مازلت تلعب باش ما تخسرش ب score. تي شنو هي العقلية ذي؟ تي مرض الواحد، قسما بالله مرض الواحد، قسما بالله مش normal، مش normal. وليت نراه في حاجات في l'équipe nationale عمري ما نراها في الكورة، عمري ما نراها في الكورة قد ما تفرجت فيها الكورة. عمري 27 سنة وقد ما تفرجت فيها الكورة، كل يوم نتفرج فيها الكورة، نراها في حاجات من جوارات l'équipe nationale عمري ما نراها في حياتي. تفرجت في الدوري الروسي ولا والياباني والكوري، قسما بالله كولومبيا division 2 تفرجت فيها ماتشوات، والراحة زيد في l'équipe nationale عمري ما ريتهم، عمري ما ريتهم. راهو entraîneur ظهر صفر صفر صفر. وما تقوليش والله مازلنا، والله باس فما عباد راهي خرجت بعد ماتش اليوم، عباد الله اعلم عندها في مخاخه. مازال عندنا اليابان، احنا مازال نجمو نربحوها، فهمتني؟ nul مع هولندا ودرا شنو. ماني شكون فيقهم من الحلم هذوك اللي عايشين فيه؟ الله اعلم، والله اعلم. اليوم ماتش مش اعاده الماتش بلجيكا، ماتش بلجيكا نسميه في ال mi-temps الاول العابنا، فهمت؟ العابنا، العاشوري ضرب كرة على ال barre بعد mi-temps الثاني كذا. اليوم ما فما شيء، اليوم ما فما شيء. صبري لموشي يجي أربع ماتشات ودية شد فيها l'équipe nationale. يلعب بتكتيك، معناها تكتيك، سامحوني في كلمه، معناها سامحوني اني قلت كلمة تكتيك. صبري اللموشي يلعب تكتيك، يجي في اول ماتش في ال Coupe du monde، يا نحب نجرب خمسه، نخرج يا فاليري في دقيقة 70 ولا قد ايه، ما ندخلش arrière droit ولا نبدل نلعب بأربعة ولا لا لا، لا ندخل الحاج محمود لعب arrière droit، فهمت؟ مدخل تونكتي نطيسو على اليسار، فهمت؟ نجيو للجوارات يا خويا، مال الجوارات عنا. هو تجي تلوم تعذر، هو صبري لاموشي تجي تلوم تعذر، هو بالطبيعة ملام بالطبيعة وتلوموا على ماتش كيما اليوم. تجي للجوارات خويا، انا عندي joueur، عندي انا معناها اعوذ بالله من كلمتين بالطبيعة، ما معناها نظرتي البسيطة جدا للكورة، انا راني خذيرة، راني خذيرة فاش يعمل في l'équipe nationale. الياس السخيري 10 سنين فاش يعمل في l'équipe nationale؟ ومش خاطر البونتو اليوم، مش خاطر بونتو اليوم، معناها بونتو يضحك اليوم، فاش يعمل الله اعلم، فهمت؟ قسما بالله، قسما بالله، قسما بالله ثلاثة مرات من اللي خذا الكورة وانا يلا يلا يا صخيري، يا صخيري يجري، يا صخيري يسيب، وهو يتدحدح يتدحدح يتدحدح. طف جاي زاك عمل هيك، حب يعظم زاك جاي وبعد دز عمل له هيك كتف طاح. مالا الياس صخيري بال ralenti، شفت ال vitesse moins 90 عندنا في التلفزة احنا، بال ralenti يلعب الياس صخيري. الياس صخيري من اللي عرفته في l'équipe nationale يلعب بال ralenti، كان قبل سيف الخاوي معاه وملا duel، فهمت؟ ارتحنا من سيف الخاوي، قعدنا هذا الياس الصخيري وكمل عليه جاء سي راني خضيره. راني خضيره دخلت بعد ال mi-temps الاول، راني خضيره لاعب اربع باسيت صحاح، اربع باسيت صحاح. راني خضيره، راني خضيره اليوم صح عليه، معناها احسن ticket لل match تدخل بيها خذاها راني خضيره. يتفرج معانا اليوم في الماتش، راني خضيره يتفرج معانا، قسما بالله تركز معاه، اقسم بالله تقول عامل مزية كي يجري، قسما بالله يودي يستفزك كي يجري، يستفزك يودي، الكلهم يستفزوك يجريو، الكلهم تحسهم عاملين مزية. دي ما تمشيش، اخرج منها l'équipe nationale. وقلت راني خضيرة في الفيديو اللي قبل هذا، راني خضيرة جاي باش يقيد في carrière و، هاني لعبت في Coupe du monde، هاني شاركت مرة في ال Coupe du monde. وبعد ماتش اليوم معناها كان باش نزيدوا الراو، راني كان باش نزيدوا الراو ثنائية الياس الصخيري وراني خضيرة على الدنيا سلام، bye bye، ما عادش تفرج فيها الكورة. انا اعصابه الواحد ما عادش تتحمل، ما عادش تتحمل. زوز يجريو vitesse تحت الصفر، زوز بيفوات، زوز في الوسط. راني خضيرة اليوم تجي normalement هو اللي باش يخرج الكورة مع السخيري. راني خضيرة اليوم ما تفهموش 10 ailier، مش معناها قاعد يعمل في مهمات ال 10 وال ailier، لا، قاعد يجري في ال terrain، يجري يدور في الدم. راني خضيرة اليوم قسما بالله يدور في الدم. يودي فما كور يبدا هكا يجري دراكيفات عليه عليه. نعم بو الكورة اللي تلعبوا فيها، منين جبتوها الكورة اللي تلعبوا فيها ذي؟ منين تجيبوا في امها الكورة اللي تلعبوا فيها؟ واحنا التوانسة احنا مساكن، قسما بالله مساكن. احنا نلعبوا match amical نتشائموا، نلعبوا match amical قبل اي tournoi. هذيا نقاسي فيها انا حياتي كامله، في اي tournoi، في ال Coupe d'Afrique، في ال Coupe du monde، في اللي هو قبل اي tournoi نعملوا match amical، هيا نقولوا هكا ظاهرة بظاهرة، معناها معنا وين نوصلوا، معنا وين نوصلوا. نلعبوا، يجي تقرب ال tournoi، يبدا الماتش الاول، الواحد الله غالب، اللي يحب الكورة يفهم الحاجة ذي، انه match l'équipe nationale نتاعو يقرب، راه في مخه يحب يربح. تي نلعبش ضد الارجنتين، راه نحب نربح باش نشجع، باش نتفرج. اما ما تستحقوش، ما تستحقوش، راكم ما تستحقوش، راكم بالرسمي، راهو بالرسمي الكلام ما نحبوش انا هذايا، اما بالرسمي راهو المريول اللي لابسينه راهو راكم عار جماعة كيفكم لابسينه الكلكم، الكلكم، الكل اللي لعبوا، الكل الكل. من ال gardien، من مهيب الشامخ، للخمسة اللي لعبوا قدامه، للزوز اللي قدامهم وللاخرين الكل، شكاره والبحر، شكاره والبحر. وفي كل tournoi وفي كل compétition نلعبوا فيها نعاودوا في نفس الكلام، نعاودوا في نفس الغلاط. يجينا entraîneur، هيا نقولوا ركح على تشكيله، يجي قبل الماتش، يجي الماتش الاخر قبل ال compétition يبدل، يجي الماتش الاول ولا الماتش الثاني ولا لو في وسط ال compétition: يا خويا عندي فكرة انا جايبها، جربتها في الفيفا، نحب نجربها. يا خويا اموري، يا خويا عليه هكا؟ في الماتش الاول هذا مازلنا، يا بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. احنا قلنا، والله قلنا باش ناكلو score مثلا، كان باش ناكلو score، سامحوني، ما باش يهبط من غير مونتاج الفيديو هذا، نحطه طول. قلنا كان باش ناكلو score باش ناكلو ما عند هولندا. هولندا باهية، حتى Japon يا خويا تنجم تعطينا score، اما السويد ما نتصورش فما واحد توقع انه 5-1 باش يوفى الماتش اليوم. ما نتصورش، على خاطر الجوارات l'équipe nationale على مر السنين ما تعرفش شنو في مخاخهم، ما تعرفش فاش يخموا، ما تعرفش يا اخي في بالهم معناها فما عباد، فما ملايين تستنى فيهم. في بالهم يا اخي، في بالهم الكل، جورة الكل في بالهم هم يلعبوا في équipe، معناها يخلصوا راس الشهر ويمشيوا على رواحهم. يا اخي في بالهم بلاد، اسم بلاد في بالهم ولا ما فهمتش، ما فهمتش، ما عادش فاهم شيء انا مع l'équipe nationale، ما عادش فاهم شيء. كأني déjà vu، معناها كأني كل compétition تتعاود نفس المشاكل، نفس الحاجة، نفس الكلام يتقال. متأكد تو في التلفزة مثلا في الوطنية ولا في beIN Sports: والله l'entame de match معناها ما كانش كيما يلزم، وغلطة خرجتنا من المباراة، فهمتني؟ خطأ الثاني من مهيب الشامخ خرجنا من المباراة نفسانيا، فهمتني؟ والهدف الثالث خطأ ليس سخيري، يعني كمل على معنويات المنتخب التونسي. انا نتخاطر معاك اذا ما قالوش الكلام هذا. كل compétition، كل coupe du monde، كل coupe d'Afrique، ما بالرسمي ما انتهى الكلام. بالرسمي مازلنا ماتش الاول، مازلنا ماتش الاول، مازلنا. ايش باش يعملوا فينا لو ما يقفوش، ما يقفوش ال Japon؟ تفرجتوا؟ ما يقفوش، ما يقفوش، ما يقفوش. هذا اللي سخير يبدا يدحدح على الكوره، وراني خذيره اللي الله اعلم باش يلعب ولا يبدا كيف كيف زاده، فهمتوا؟ عمل لي هكا كلي يسكاني، معناها هو ملا مهف، ملا بوسكيت احنا جايبينه يسكاني في ال terrain، ساعة 2 يعمل هكا وفهم شيء. يا دي ما يخفوش Japon، ما يخفوش. طف طف، اذا كليت 5 اليوم باش تلعب هكايا، تي معروفة، تي معروفة، تهبط خايف من الماتش الاول، ما تهبط خايف من اول الماتش، تي معروفة باش تخسر، باش تخسر، باش تخسر، باش تاكل score، مش باش تخسر. يعني يا اخي عمرنا باش يوصل النهار باش نراو l'équipe nationale تلعب كل عباد، معناها تلعب. عمرنا مش نراو كورة كورة كورة، ما قلتش كورة مزيانة، لا، كورة كورة A B C كورة، عمرنا مش نراو. شنو joueur في l'équipe nationale يبدا وحده في الوسط، بعاد عليه 3 و4 متر، يعمل لي هكا كورة براسه؟ يركح، ياخذ كورة ويركح ويلعب عليه هكا. يا خويا كي انتوما ما نعرفش انا تخافوا، تستريسيو برشا، يجيكم trac، يا خويا ما عادش، بطلوها الكورة، بطلوها الكورة، ماهيش متاعكم الكورة. كان انتوما هكاكا ماهيش متاعكم الكورة الكل، جوهرات ومسؤولين و les entraîneurs اللي شدونا، بطلوها يا خويا كي انتوما خوافين هكا. يعني باش تخاف باش تاكل score، باش تخاف باش تخسر، باش تخاف عمرك مش تقدم. ونعرف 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 هذا مستوى كورتنا، لو تحب ولا تكره، هذا مستوى كورتنا، هذا مستوى الجوارات اللي عندنا. انت اول حاجة ما عندكش بطوله، معناها ما عندكش بطوله، بطوله تعمل العار، بطوله تعيف، بطوله تتفرج فيها تكره روحك. عندنا زوز ثلاثة جوارات، معناها بزوز ثلاثة جوارات أكثر، ما زوز ثلاثة جوارات تقولوا من البطولة باهي يتهزوا. جوارات تاع l'Europe كي العادة، معناها كيف قلتها في الفيديو اللي قبل، جوارات معناها كيما اسماعيل الغربي ما عندوش 10 ماتشات في ساقيه، كيما الياس الصخير الله اعلم قدم الماتش، كيما شو اسمه منتصر الطالبي، كيما ديلان برون اللي معيتينه، كيما وحتى اللي يلعب تلقاه علي العابدي مثلا من ال Coupe d'Afrique. علي العابدي ما شنو هذا؟ مال علي العابدي معناها شنو هذا؟ فاش تعمل معناها انت في ال terrain؟ شنو فاش قاعد تزيد انت في ال terrain؟ اخويا ان شاء الله الزوز ماتشوات والله كان مش كان امل، كان هكا على الاقل شوية هكا، قلت بكشي يلعب وبكشي على الاقل عباد واحد ساهر، قلت باس نلعبوا شوية كورة، ما شيء نفس عادة حليمة الى عادتها القديمة، ونفس الدورة اللي حكيت لكم عليها باش نقعدوا ندوروا فيها حياتنا كاملة تقريبا، ماناش خارجين منها. وان شاء الله يا خويا، ان شاء الله في زوز ماتشات اللي قعدوا ان شاء الله ما ناكلوش score، مش ان شاء الله نعملوا، كنت نقول ان شاء الله نعملوا نتائج ايجابية، ان شاء الله ما ناكلوش score، ان شاء الله الخمسة اللي كليناها اليوم يزي اخسرونا خويا بنتيجة معقولة، فهمت؟ اخسرونا بنتيجة معقولة، نقولوا خسرنا، ما نقولوش خرجنا بفضيحه وكهو. معناها سامحوني، معناها اللي كمل الفيديو سامحوني اذا منعش، اذا صوتي عالي شوية ولا اذا بلغت، ولا نصور في الفيديو 6 متاع الصباح بعد الماتش، ما حبيتش نرقد ونقوم، خاطر كانش نرقد ونقوم ما عادش باش نصور فيديو على الماتش، حبيت نحكي شوية على الماتش. يعطيكم الصحة كان وصلتوا لهنا، ما تنساش تعمل like وتعمل follow وتعمل commentaire، تحب نتناقش وتحب نحكي ومرحبا بيك، ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله.